القفة خاتي غالية، واحد ما عادش قادر عليها القفة، ما عادش قادرين عليها، الدنيا شاعلة فيها النار. الزوالي يتفرج ويروح، واللي عنده يشري يتمتع كيما يحب، اما الزوالي يخزر يتفرج بعينيه ويمشي. الحوت الكيلو وصل ب 30 والنزل ب 14 و 15. وين انت تحبوا على الاقل 100 دينار باش يقضي قفة هكاك وبرا. ما عادش خالة العبد، ما عادش. انت اليوم خرجت شنو تشري، شنو تبان؟ والله ها ما شريت شيء، ها ما شريت شيء، دورت نتفرج الدنيا الغلاء والكفايه، تخزر بعينيك تموت بقلبك. واللي عنده يشري خايتي، تشري خايتي، اللي عندها تشري. انا ما نقدرش باش ناخذ انا كيلو حوت ب 14 و 15 ولا الورقة ب 17 دينار. شكون ارطل احسبوا قداش انت؟ نجمش يا خايتي، نجمش. الغلة هذاك عاد الغلة، البرتقاني اللي كيلو ب 500 فرنك، القارص وصل الكيلو ب 2500، القارص الزعرور هكا. ما عادش الدنيا، ما عادش واحد خالد يم لا.